السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنشرح مع بعض جهاز ديل 5310. هنشوف الجهاز الأول مع بعض. ده شكل الجهاز من الظهر. ده موديله بالظبط ديل انسباير 13 5310. الجهاز معمول من مش فكرة معدن، يعني من الألمونيوم. شكل الجهاز شيك جدا. زي ما انتم شايفين، يعني الجهاز من ناحية يعني من ناحية الحجم. طبعا هو مساحة الشاشة بتاعته 13.3. تمام. البروسيسور بتاعه ده الشاحن بتاعه اهو. الشاحن بتاعه نفس فكرة شاحن التايب سي. ده الشاحن اهو زي ما انتوا شايفين كده. تمام. كلمة دل طبعا محفورة عليه. وقت الشاحن 65 واط. ده الكابل بتاعه، يعني زي ما انتوا شايفين كده بيوريكم ان هو تايب سي. مش يعني السوكت طبعا لسه جديد، مش نفس السوكتات اللي احنا متعودين عليها. تمام. عندي بعد كده الجهاز يعني من جميع الجهات. الجهاز يعني فوق الممتاز، كويس جدا يعني. تمام. ادي الجهاز اهو. وادي الجهاز من تحت تمام. ادي مسمار 2 3 4 5 6. تمام. دي المروحة بتاعت التهوية بتاعته. اللي قدام دي شوية دي السماعات. دي المسامير. الماتيريال بتاع الجهاز نفسه من الألمونيوم، مش من المعدن. ده من ناحية اليمين ده اليو اس بي، وده الكومبو الجاك بتاع الهيدفون. هنا الاتش دي ام اي، وهنا سوكت الشاحن شارجر. تمام. وهنا سوكت التايب سي. تمام. دي لمبة البيان بتاعتي. يعني كده ممكن نقول الجهاز كده يعتبر مفيهوش غير يو اس بي واحد بس. تمام. ده شكل الكيبورد بتاعتي. زي ما انتوا شايفين شكل الكيبورد. الكيبورد بتاعت الجهاز ده برضو مضيئة. كارت الشاشة بتاعه انفيديا. هنراجع المواصفات بتاعته مع بعض برضو. ده الجهاز يعني زي ما انتوا شايفين كده. يعني هنا بنعيد تاني، هنا اليو اس بي بتاعه اهو. ده اليو اس بي بتاعه. تمام اهو. تهوية سماعات. تمام. ده هنا يعني بمجرد ان انا يعني ده الجهاز من الناحية التانية. ادي ال HDMI وادي التايب سي وادي الشارجر بتاعي. وده ال HDMI. يعني كده الجهاز دوت كده على فكرة يعتبر من ضمن العيوب بتاعته ان هو فيه USB واحد بس. تمام.
طبعا الجهاز سليم خالص او بنسميه ثين. هنا الجهاز ده من الظهر من تحت اهوت. تمام. دي امكانيات الجهاز قدامكم. SSD 512 انفيديا جي فورس ام اكس 450، ديل انسباير 13 5310، والرامات بتاعته 16 جيجا، والبروسيسور اي 7 11370 اتش جيل 11، والشاشه بتاعت 13 و3 انش كيو اتش دي كواد هاي ديفينيشن. هنا انا فكيت الظهر ووريكم هنا. ادي هنا ده مكان الرامات بتاعتي زي ما انتم شايفين. دي البطاريه، دي المروحه بتاعتي. بعد ما خلصنا الشرح بتاعنا بالنسبة للجهاز وشوفنا الجهاز مع بعض، هنشرح مع بعض دلوقتي يعني الكونفيجريشن بتاعت الجهاز والسعر بتاع الجهاز والمواصفات كليا بتاع اللابتوب ده. طبعا الموديل بتاع اللابتوب بتاعي ديل انسباير 13500 الشاشة بتاعته 13.3 انش كيو اتش دي، يعني اعلى من الفول اتش دي. الترجمة بتاعت كيو اتش دي هنا او الاختصار بتاعها اللي هي كواد هاي ديفينيشن. عندي هنا البروسيسور بتاعي كور اي 7 جيل 11 اتش، الرامات 16 جيجا دي دي ار 4 رام، والهارد بتاعه 512 ان في ام اي ام 2، وعندي كارت الفيجا بتاع انفيديا جي فورس ام اكس 450. هنشوف الجهاز مع بعض هنا بشكل اوضح يعني شوية. ده اللابتوب بتاعي اهو من جميع الجهات. الجهاز يعني شكله حاجة كده ما شاء الله يعني جميلة جدا. تمام. عندي الصورة التانية. الجهاز فيه عندي فينجر برينت، يعني فيه عندي بصمة صابع هنا مكان نفس زرار الباور، والرامات بتاعته 16 جيجا رامات اللي هي الميموري، وعندي هنا 512 ده الهارد ديسك بتاعي اللي هو ال NVMe. هشوف الجهاز من ناحية تانية. هنا عندي كاتب لي advanced cooling يعني dual fans، يعني عندي هنا في مروحتين عشان التهوية بتاع الجهاز. طيب عندي هنا ادي الجهاز من الناحية دي، من هنا ومن هنا كده. تمام. الابعاد بتاعته هنشوف الصورة اللي بعدها. الشاشة بتاعتنا اللي هي الكيو اتش دي الريزولوشن بتاعها 2560 في 1600، يعني اعلى من 1920 في 1080. يعني انا الشاشة اللي انا هشوفها هنا هشوف شاشة مميزة جدا جدا جدا، وهشوف الوان جميلة جدا جدا جدا. تمام. البروسيسور زي ما انتم شايفين الكاتب فوق هو تدجيل 11 12 ميجا كاش up to 4.8 جيجا هرتز، يعني البروسيسور عالي جدا. طيب عندي بعد كده ادي الجهاز من ناحية اليمين ومن ناحية الشمال. الشرح هنا هيكون اوضح شوية. عندي هنبدأ من الناحية دي. عندي ده بيقول لي اللي هو الهيدسيت جاك، ده بقدر ان انا اسمع واتكلم منه. وعندي هنا USB 3.2 جنريشن 1 بورت، هو واحد بس USB. ودي يمكن من ضمن معرفش ليه يعني يعتبر من ضمن العيوب بتاع الجهاز ان هو مفيهوش غير USB واحد. معرفش ليه يعني هو حاطط USB واحد بس. عندي هنا HDMI، وعندي هنا الباور اللي هو الشاحن. بصوا بقى هنا ده USB 3.2 تايب سي. يعني هنا على سبيل المثال مثلا يعني تمام، لو انا عايز اركب هنا USB هعمل ايه؟ هجيب حاجه اسمها زي الاوتو جي، نفس فكره الاوتو جي بالظبط، هركبها هنا تطلع لي USB. يعني ده كده يعتبر كونفرت للUSB، او ان انت هتشتغل دايركت عن طريق الكابل، ان انت هتركب الكابل هنا ويطلع لك USB. تمام. بس معرفش ايه الفكرة يعني. تمام. عندي هنا ادي الابعاد بتاع الجهاز
او الاطوال بتاعته، تمام، 11.6 و8.27. عندي الجهاز بتاعه زي ما انتوا شايفين كده، في حاجة برضو مهمة جدا في الجهاز هنا. الشاشة بتاعتي 13.3، لكن الكيبورد 14 انش. يعني مثلا ايه، الكيبورد هنا عندي طالع شوية، سنة بس صغيرة من هنا وسنة من هنا، والشاشة ضمة سنة لجوه، تمام. عندي بعد كده ادي الكيرف بتاع الجهاز زي ما انتوا شايفين. لما انا بمجرد ان انا بفتح الشاشة كده على الاخر، بيرفع لي كده من تحت سنة عشان يعمل لي زي تهوية للمروحة بتاعتي. ادي شكل الجهاز، وادي شكل الجهاز اهو، تمام. بكده احنا شفنا شكله. هننزل تحت كده نشوف المواصفات بتاعة اللابتوب، يعني تكون اوسع شوية، بطريقة اوسع شوية. ادي الديسبلاي 13.3 انشز، وادي السكرين ريزوليوشن 2560 في 1600 بكسل، ماكس 2560 في 1600. عندي البروسيسور كور اي 7، عندي الرامات 16 جيجا دي ار 4، سرعة الرامات بتاعتي 4267 ميجا هرتز، الهارد بتاعه 512. الكارت الفيجا بتاعي انفيديا جي فورس ام اكس 450 ويز 2 جيجا. يعني عندي هنا كارت الفيجا بتاعي 2 جيجا. عندي هنا في بلوتوث وايرلس، الحاجات دي كلها معروفة، تمام. هطلع فوق ابص على سعر الجهاز. سعر الجهاز عامل $1000، يعني ما يعادل، ممكن نتكلم ان هو وصل لنا مصر، هنتكلم مثلا ممكن في 17,000 جنيه 18,000 جنيه. طيب هل الجهاز ده يستحق المبلغ ده؟ الجهاز ده يعني هو جمع بين الناس اللي هي بتحب البيزنس او بتشتغل بيزنس شغلها مكتبي، والناس اللي هي حابة تشتغل حاجة عالية شوية، برامج مثلا فوتوشوب او برامج مونتاج. ولكن لو انا راجل مثلا يعني بتاع جيمنج، هلعب جيم، مش هينفع طبعا معايا الجهاز خالص. من ضمن يعني عندنا هنا مميزات عندي في الجهاز، ان البروسيسور بتاعه ده بروسيسور كويس جدا، ومن البروسيسورات اللي هي العالية. عندي هنا ماشي، يعني الهارد بتاعي عندي هنا NVMe ماشي عالي. عندي الشاشة هنا عالية جدا، وانا متأكد هي سبب ارتفاع سعر الجهاز. عندي بقى العيوب، يعني ان انا كارت الفيجا بتاعي MX 450 على البروسيسور الاتش، يعني اعتقد ان هي يعني حاجة مبالغ فيها، وان هم مش متناسقين يعني مع بعض يعني، تمام. ولكن هو طبعا هنا عشان يعني محكوم، عشان يقدر يطلع لك ويعمل لك الجهاز اللي هو الثن اللي هو يعني يمكن معدل الترا سليم، لازم يركب كارت فيجا يكون قليل، لان لو ركبنا كارت فيجا عالي، طبعا هيبقى الحجم هيبقى اشد شوية من كده، تمام. وعندي بقى قصة USB، ان هو USB 1 برضو، دي من ضمن العيوب بتاعة الجهاز. ولكن يعني متوسط سعر الجهاز، يعني انا شايف ان هو ممكن يكون يعني عالي شوية او مبالغ فيه شوية. ولكن طبعا هي في الاول والاخر اذواق، وكل واحد على حسب. دايما يعني بنقول مثلا العميل او اللي هيشتري او اللي محتاج الحاجة قبل اي حاجة، يعني قبل قصة ماديا، لا، امكانياتك التشغيلية ايه. كل واحد على حسب. ممكن واحد عنده الشكل، يعني الشكل بالنسبة له يساوي يعني مبلغ كبير جدا، مش مشكلة بالنسبة له، مش مشكلة المواصفات يعني، والمواصفات دي يمكن تكون كتيرة جدا عليه، مش يتناسب مع الجهاز، مفيش مشاكل. في حد تاني هيجي يدفع المبلغ ده، بنتكلم في المبلغ ده انه هيجي يدفعه، يقول لك طب انا يعني عشان ادفع مبلغ زي ده، انا ممكن ازود سنة واجيب حاجة اعلى شوية احسن بالمرة معايا.
يعني اضحي بحاجة مقابل حاجة، ولكن هي في الاول والاخر كل واحد على حسب امكانياته التشغيلية، وعلى حسب الفئة اللي هو فيها، وعلى حسب اللي هو يعني الحاجة اللي هي بتنتج له او بتعمل له شغل او كده. فدي بترجع يعني بترجع ليك انت لشخصك، اللي انت مش مجرد لا ده انا جبت اعلى، لا ده انا جبت حاجة لسه، لا مش قصة ان انا جبت حاجة جديدة ماشي. طب ما انت عندك هنا مثلا الدنيا مش متكاملة، يعني انا عندي هنا البروسيسور عالي ماشي، كارت الفيجا مش عالي، كارت الفيجا حاجة يعني قليلة خالص، يعني مش عالية قوي يعني. تمام. عندي هنا الجهاز فيه USB واحد، مش اتنين USB. ماشي، اعطيك شاشة عالية جدا ماشي، مفيش مشكلة عادي. ممكن برضو الاقي حاجة تانية زي كده، اضحي مثلا بدل i7 اجيب i5 ويديني شاشة عالية بس يديني حاجة مثلا كارت شاشة GTX 1650 4 جيجا، هنا كارت شاشة عندي 2 جيجا، قليل جدا. ولكن يعني الجهاز يعني من يعني كل واحد برضو على حسب يعني احتياجاته. تمام. وبرضو اللي حابب ان هو يعني يستفسر او عايز يسأل عن حاجة معينة، او ان انا ممكن ارشح له حاجة على حسب المبلغ اللي معاه وعلى حسب امكانياته التشغيلية، ممكن يبعت لي في التعليقات، وان شاء الله احاول ان انا اساعده يعني باذن الله يعني. واتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.